السلام عليكم، مرحبا بكم في لا كاتريام بارتي ديال ديجيتال ارت ليفل ليكزارسيس دوغان. كيف ما تلاحظوا انا راني بدلت شي شويه في لي باتيمون اللي كنا دايرين في البرسبكتيف. يعني سي جوست كيستيون ديال كيستيون ارتستيك او ميم طون. كاينين في داك لو دوسيي اللي كنا تيليشارجينا اللي وريتكم كيفاش تيليشارجيو تاع لي باتيمون. كاين واحد الدوسيي فيغاي تيليشارجيو هذاك لو دوسيي، وهو غادي تاخدو منو هاد لي باتيمون اللي حطيتهم بخومي بلان. اون سي جامي بغينا شويه د الريفليكسيون اي تو. هاد لي تيكستور لي ماتيريو اللي كاينين في هاد لي باتيمون سو ادابتي ا فيغاي. علاش درتهم بخومي بلان و ابخي هادوك الشيء اللي كنا درنا في البروفوندور راه هو اللي باقي جي با شونجي. الوغ الا جينا شفنا كيفاش غادي تولي يعني الانيماسيون فوالا تاك سدي بلاص الميم انيماسيون اللي كنا درنا، ما بدل حتى شي حاجه. فوالا لو درون il va partir de l'autre côté. دابا يعني غادي نحاولوا يعني نزيدوا واحد يعني بلوس دو لوميير. الا شفتوا مثلا كيف كانت اخر روندو شفنا اللي هو هذا. غادي نحاول يعني هاو يكالكول. الوغ الا شفتوا هذا هو الروندو اللي كان عندنا. يعني بالنسبه لي غوفلي راه شفتوا مثلا على هاد لي سيرفاس تاع لا فيل. كنلاحظوا بان كاين عندنا واحد لي غوفلي. علاش؟ لان هاد لي زوبجي وهاد لي ماتيريو اللي ابليكين على هاد لا سين هو سي دو ماتيريو اللي همايا فيغي. الوغ ليطاب الجايه اللي غادي نحاولوا نديرو هو غادي نزيدو واحد سورس، واحد السولاي يعني سان لايت. نزيدو واحد الشمس اللي غادي تعطينا بلوس دومبيونس لهاد لا سين. الا شفتوها راه كلها غريز، يعني ما كاينش فيها واحد لومبيونس ديال لا لوميير اللي هي كوريكت. فواحد لا جورني اللي هي غريز وداكشي راهي سي كوريكت كوم روندو. الوغ غادي نزيدو هاديك يعني سورس دو سون دو لوميير. غادي نجيو لهنايا، يعني فين كاينه الكاميرا كاينه من هنا. يعني غادي بغيت نجيب انا ديك السولاي تكون كونتر جور باش تنوع. يعني غادي نجي لهنا هاد هنايا غنمشيو لفيغي، غنمشيو لفيغي سان. غادي نجي لهنا، غادي نحط الفيغي سان نجي جليس باش تجي لهاد البلاصة هادي. هنا تيقول لك واش بغيتي الفيراي يبدل لونفيرونمون. نقول ليه نو، يعني بغيت تبقى عندي نفس الاج دي غي اللي كاين عندي في لونفيرونمون، ولكن نزيدو هاد الشميشه اللي هنايا. الوغ هاد الشميشه مازال ما بايناش لنا في لو روندو، نطلعوها للفوق. فوالا نجيبوها هكذا. فوالا هوب. لاحظتو هنايا ليفي ديالها بدا كيبان على لا سيرفاس ديال لي باتيمون. الوغ هنايا يعني الا كنشوفوها فوالا. الوغ هنا الا لاحظتو يعني عطات ليفي ديالها. غادي نحاولو نعطيو واحد الفوق البيرسبكتيف، يعني نعطيو واحد البيرسبكتيف يعني ديك البغويار اللي تيكون في البيرسبكتيف. الوغ باش يمكن لنا نشوفو هنا، يعني غادي نجيو لهنايا. كيكون عندنا بروفوندور ضروري كيكون واحد الكوش دو بغويار اللي كيتبان لينا لي زوبجي. الوغ غادي نجيو اللي كيبانو لي زوبجي يعني بارفوا فلوتي، بارفوا يعني ماشي فلوتي مي يعني كيكون عليهم واحد لامباكت د لونفيرونمون. غادي نقدروا نشوفوا هاد المسألة هادي هنايا. أول حاجة قبل ما نمشيو لهاد يعني نهضروا على البيرسبكتيف بيرسبكتيف، غادي نبدلو هنا شي شوية في لي فالور. غادي سورتو هاد الفالور هذا باش نعرفوها. مثلا هنا عندنا دي 65. إلا مشينا لدي لايت يعني غادي تعطينا بلوس دو يعني كولور شوت، صافي يكون عندنا بلوس دو لوميير. الوغ لاحظتو هنا تشوفوا هاد لا لوميير غادي ولات بلوس جون. إلا بدلت مثلا جيت لهنايا باغ اكزومبل مشيت ل 50 تولي بلوس فرواد، يعني يكون عندنا دو بلو بحال يعني تعطينا هاد الطون هذا. حنا غنلعبو إلا درنا ناتشورال
ناتشورال عطينا ميلونج بيناتهم بجوج، وحنا اللي بغيت انا لو بلوز امبورطون يعني نخليو هادي لايت تعطينا هداك ليفي ديال الجون اللي كيدوميني ان بتي بو لو طو. غادي نجيو لهنايا غادي ناخدو اديسيونيو نمشيو فيراي اريا بيرسبكتيف. اون فوا غادي نزيدوها ما غيبان ليناش ليفي ديالها، سي بور سا راه كيروندري بتاتر فيها نو. الوغ الي اكتيفي غادي يعني نركالكوليو هاديك الوغ هنا تيرا الي اون تران دو كالكولي هذاك يعني هذاك الفوق اللي زدنا، ماشي الفوق باردون البيرسبكتيف. faut attendre un petit peu. Voilà, elle a calculé le perspective. إلا لاحظتو هنا يعني كيولي عندي لو باك جراوند كامل راه ولا بلون، وحدي جيت نقرب وما حدنا كنشوفو هاد لي ديتاي هادو. يعني هادشي كلشي كيسيون دو بارامتراج. باغ اكزومبل هنايا غادي نجي وغادي نزيد ندير لا بروفوندور، غادي نزيد نبعد بلي ميتراج. الوغ إلا مثلا درت نديرو 80000، الوغ لاحظتو يعني مشات يعني هذاك البلون اللي كان يعني ولا كيعطينا شي واحد شويه هنايا. الوغ ولا كنشوفو بلوس لي ديتاي دوفون. الا لاحظتو هنا مثلا الا كنت درت 10 كلشي غيولي بلون، يعني ديك لا بروفوندور جبتها لعندي. الوغ خصني نحاول مثلا الا مشيت ندير باغ اكزومبل واحد النومبر ديال 50000 غيبان لكم هادو راه باقي بلون، ولا نديرو قل مثلا نديرو 10000. لاحظتو هنا هادو ولاو بلون، ونديرو باغ اكزومبل 20000. الوغ الا شفتو هنايا راه شي شويه هدا ولا لي بحال الفوق ولا لي بحال البغويار، وهادو راه سي كرامي. غادي نزيدو ندخل نهبطو يعني نديرو 50000 باغ اكزومبل. فوالا هنايا غادي باغ اكزومبل هنايا نجيو ناكتيفيو يكون ليفي ديال لونفيرونمون على الرايت رايس على سميتو. لاحظو هنايا كيزيد عاود داك تو سكي سور لونفيرونمون ولا ابليكي على لوبجي. هنايا غادي نقصو ليه في يعني لانتونسيتي، نديرو 0,5 في لانتونسيتي. فوالا هنايا نقصو نديرو 300 بالنسبة لا هوتور 30 اتموسفير لا هوتور. الوغ الا شفنا مثلا هنايا لا ديفيرونس باغ اكزومبل هنا نزيد واحد نديرو 70000. فوالا الا لاحظتو هنا ولا عندنا واحد يعني ولات عندنا واحد لا في لهاد لا بيرسبكتيف. سافجير مبقاتش كيف كانت ابلات طالور، ولا تيبان لينا بان هاد لي زيليمون راه بعاد شويه، هذا راه قريب يانسي دو سويت. يعني مبقاش يعني مثلا هنايا الا بغيت نقص ندير 50000 باغ اكزومبل. الوغ حنا غادي نحسب هذا بانه راه شويه بدا كتجي عليه هاديك يعني هاديك الضبابه اللي كاينه كتبان على هاد ليليمون اللي هو بعيد شويه وهذا. الوغ نخليوه هنايا نديرو واحد 500 نديرو 5000 نشوفو 5000 اجوستيو كنإكيليبريو ما بين الفيزيبيليتي رايت ولا هوتور ديال لاتموسفير. الوغ هاديك في لا بروفوندور وهاديك في لا هوتور، سي تو هادا هو لا ديفيرونس بين هاد الجوج هادو. الوغ هنايا نزيدو نقصو شويه نديرو 4. الوغ غادي نحبس نحبس هذا وغادي نمشي لواحد البلون اللي هو امبورطون بور موا. يعني غادي نمشيو لهنا، هاد البلون هو اللي بغيت فين كاينه هاد لوفيرتور هنايا. غادي نحاولو لا لوميير نجيبوها هاد السان لايت نجيبوها هنا، نديبلاصو واحد شويه هنايا.
وغادي نعاودو نديرو واحد الكالكول. فوالا نحبس بما يلونسا ليا لي بي ار. فوالا تاك باسكو سا ولا كيشد شوية الوقت لي بي ار مبقاش كيف او ديبي باش كنا خدامين على غير الدروب بوحدو. غادي نغولونسيو. الوغ يعني في هاد البلون هذا بغيت نشوف بليس يعني ديك لامباكت ديال الشمس يعني علينا على هاد السيرفاس هادي باش تعطينا ان بو بليس دو رياليزم. الوغ هاديك الشمس نحاولو نخدموها حتى هي شوية. الوغ سان فيري سان غادي نجيو لهنايا غادي نزيدو ليها في السايز ديالها غنديروها باغ اكزومبل ا 2 تولي بلوز امباكت تولي كبيرة شوية. وغادي نجيو لهنايا لانتونسيتي وفي الانتونسيتي غادي نقصو واحد شوية باش ما تكراميش لينا لي لونطوراج هاكا ما تعنيش نديرو دي بوان يكونوا بايضين بزاف. انا لاحظتو هنايا هاد لا سيرفاس هادي يعني كاين واحد لا ليميير امبوزونط هنايا على هاد لابارتي هاد يعني صفرا شي شوية عاطينا هاد الصفورية اللي كاينة هنا. هاد لي زيسكالي لا ميم شوز وهنا عاطينا هاد ليفي ديال انا راه مضوي بزاف ولا غيقبل. الوغ لاحظتو هنايا مازال يعني الفوق خصني نخدمو شي شوية مازال تيبان ليا راه جا بحال ولا ضعيف. الوغ غادي نهبط هنايا ب 40000. فوالا on va calculer ça. هنا ندير باغ اكزومبل 800. نو فوالا 800. الوغ هنايا غادي نزيدو يعني باش يعني هنايا باش تعرفو لا ديفيرونس بين هاد الكالكول و لوطخ غادي نكليك هنايا نديزاكتيفي هذا وغادي نشوفو اشنو هو لي فيل اللي غيعطينا نديزاكتيفيو. نحبسو هنا ونعاود نغولونسيو. الوغ هنا غولونسينا بلا ما يكون يعني حيدنا هاد الاري باش تشوفو لا ديفيرونس بين فيري اريال و يعني بيرسبكتيف وما بين كنحيدوه. فوالا غادي شدنا شوية ديال الوقت. الوغ هنا بلا حيدنا هاد ديزاكتيفيتو يعني شفتو لا فاسون باش كيرياجي كي دايره. الوغ باغ اكزومبل الا جينا لهنايا الوغ غنشدو جو سوبريم سا. غادي ناخد هذا غادي نونغوجيستريه بلا يعني هذا مافيهش البيرسبكتيف مافيهش الاريال بيرسبكتيف غادي ناكتيفيوها نسجلوها هنايا. ودابا غادي ناكتيفيو غادي نحبسو هذا وغادي ناكتيفيو يعني الفيري اريال بيرسبكتيف جو لاكتيف وابخي غادي نعاودو نغولونسيو. هادي ملي اكتيفينا ماتنو يعني ملي اكتيفيت الفيري اريال بيرسبكتيف غادي نديرو بيناتهم واحد لا كومباريزون نخليوه غير يكالكولي شي شويه باش يعطينا يعني كاليتي ميو كو افيك لي موان غران. يعني كاش هاد البوان اللي تيكونو هنايا صغار. غادي نحبس هذا غناخدو غادي نونجستريوه. غناخدو الاولاني غنديروه هو الأ هذا هو الفوق والاخر هو البي بلا فوق. باغ اكزومبل هنا مكاينش الفوق وهنا كاين يعني كيعطينا واحد لومبيونس ديال البروفوندور كيعطينا واحد لومبيونس. باغ اكزومبل شوفو هنايا هاد لابارتي هادي هنا كيبان لك بان راه كاين واحد لومبيونس كاين يعني واحد لاتموسفير. الوغ كو هنا سي بلا ما كيبان والو يعني بحال كلشي نيفو واحد. غادي نزيدو يعني غادي نزيدو واحد ليفي يعني في الاتموسفير غنزيدو واحد ليفي غنديرو اديسيوني وغادي نزيدو واحد ليفي اللي هو الفوق فوليوم فوق باردون فيري انفيرونمنت فوق. الوغ ملي غادي نزيدو اوتوماتيكمون غادي نشوفو اشنا هو ليفي اللي غيعطينا وغادي نشوفو اشنا نقدرو نديرو به. حنا مبغيناش يعني غادي نلونسيو دابا. الوغ تاك نلونسيو ان روندو افيك
افيك لي بي ار. غادي يشد واحد شويه ديال الوقت، غادي نحبس لا فيديو. الوغ ملي درنا هداك يعني الفوق، يعني لاحظتو هنا كيفاش ولات لونفيرومون عندي. ولينا ما تنشوفوش لي ديتاي ديال هاد لي زوبجي اللي لداخل، ولات عندنا واحد ليفي ديال درنا واحد الطبابه ديال الصباح. غادي نقصوها شويه يعني ما تبقاش بحال هكا، ما نسيبوش. غادي في الديستونس، يعني شوفوا الديستونس الا نقصتو بحال كنزيد نجيب يعني نكون ديك لا دونسيتي ديال الضبابه كتزيد تكبر، وما يبقاوش يبانو لي لي زيليمون. الا كبرتو مثلا مشيت ل 800، يعني هنا غيوليو يبانو ليا لي زيليمون. يعني داك الفوق غادي ينقص واحد شويه، ميبقاش لا دونسيتي ديالو مجهده. مثلا مشينا نمشيو في 700، نمشيو في 600. يعني شوفوا هنا كتيولي هاد الباتيمون بريسك، يعني الا مشينا درنا مع الديرني اللي كنا درنا الفوق عليه هذا. الوغ نسجلو باغ اكزومبل هاد الخدمه هادي دابا اللي خدامين عليها. الا خدينا هادي درناها هي ا وهادي هي بي، هادي هي بي وهادي هي ا. نو الوغ هنايا ما بين الاول والثاني. الوغ هنا غادي ناخدو هادي الاخرى نديروها هي بي، نديروها هي ا. الوغ الا لاحظنا هنا ما بين هنا غير لاتموسفير بوحدو، هنا لاتموسفير بوحدو، هنا مع الفوق. يعني مع الفوق عندنا بلوس دو بروفوندور، صافي هنايا راه بعيدة هادي وراه مدبر كيبان فيها غير شي شوية. يعني on voit pas beaucoup de détails parce que il est loin. يعني ça en fait ça c'est la réalité. إلا مشينا مثلا نقصنا هادي درنا 600 نديرو 500، حنا غادي تنقصو وهو تيزيد ينقص. الوغ مثلا نزيد نحبس هادي، نحبسها، نعاود نغولونسيها. فوالا يعني ب 500 عطاتني هاد لا فالور هادي. غادي نخليوها هنا، يعني مغاديش نزيد نبدل كتر. يعني شوي ساتيسفي بهاد الريزولتا هادي. تيبان ليا البروفوندور، كيبان لي ليفي ديال السوليي على هنا. الوغ تو سكي هداكشي اللي عندو رابور يعني من بعد غادي نبداو نخدمو الكومبوزيتين، غادي نزيدو نقادو شويه هادشي كتر. الوغ هنا غادي نحبسو هنايا في هاد لونفيرونمون فوق، يعني هاد لي زيليمون. وغادي نجيو يعني الا لاحظتو هنا الدخان طاير في السما. البروبليم ديالو سكو ما كيبانو ليا لي لاسي بحال ما تيدوروش. يعني خص يكون واحد الفلو ديال الموفمون. هداك الفلو ديال الموفمون غادي نجيو للكاميرا ديال اللي عندنا هنا بلاسين، الكاميرا اللي عندي هنا بلاسين. غادي نجيو ناكتيفيو هاد البلور في الكاميرا. الوغ في كفيزيكال كاميرا عندي هنا انابل موشن بلور، جو لاكتيف. غادي نمشيو نخدمو ان تيير دو سكوند، يعني 1% sur une seconde يعني ديال البلور. غادي نجي لهنايا وغادي ندير باغ اكزومبل 150. غادي ناخدو غير الدرون بوحدو وغنديرو ليه ان روندو. يعني غنخدم بالروندو، ما غنخدمش بالاي بي ار، باسكو لي بي ار مكيعطينيش الريزولتا اكزاكت. تيبان ليا يعني تيخسر ليا اون فيت هداك ليفي اللي بغيت انايا. الوغ لاحظنا هنايا ولا تيبان لنا داك ليفي ديال يعني ديال لا روتاسيون تاع لي زيليس تاع الدرون. يعني ملي غير في لا فوتو كنحسو بكاين كاين الموفمون، ابخي حتى ملي غيكون في لا فيديو غادي نحسو بداك الموفمون افيك هاد ليفي ديال الوغ ما حدنا نزيدو هنا الفوق، ما حدو يعني باغ اكزومبل نحبس نزيد مثلا لا فالور ديال البلور بارابور لو سكوند. الا مثلا مشينا درنا 50 هنايا، نجيو ناخدو غير هاد لابارتي بوحدها يجي لونسي ان روندو. فوالا الا لاحظتو هنا مبقيناش تقريبا مبقيناش كنشوفوهم كاع. الوغ سا سي ترو، يعني بزاف. وانا نبقاو رياليستي شويه. غادي نطلعو للصون كاع، نمشيو للصون نشوفو الصون كي غادي تكون دايره.
Alors, sans ça va faire ça. Voilà, sans ça, ça me suffit largement. عندنا واحد انفلو اللي هو كوريكت. الوغ غادي نحبسو هاد الشيء، غادي نديرو واحد الروندي جلوبال، يعني بلا ما ماشي غير هكا نشوفو يعني لا سين كاملة، وغادي نشوفو واش نقدرو نزيدو. نحيدو هادي ونلونسيو ان روندو كومبلي. الوغ هذا لو روندو يعني مازال مكاملش تقريبا، راه خدير فيه الباس، يعني داير غير بروغريسينغ، صافي تيبقى غادي وكيكالكولي حتى كيأجوستي يعني ديباسي. الوغ شوفنا شوية ديال الفلو في الديبلاسمون، يعني الكاميرا تيبان لنا واحد شوية الفلو على هاد الباتيمون. لي فلو يعني الفلو دو موفمون على لي زيليس تاع الدرون. هنا لا بروفوندور كتبان لنا كوريكت. حاجة وحدة اللي خصني نبدل، باغ اكزومبل هاد الشجرة اللي هنايا معجبتنيش، يعني ماشي رياليست، شجرة يعني فيها واحد التكستشر بيزار. غادي نسوبريميوها، غادي نجي نشوف شجرة من لو سيت، إلا لقيت شجرة غراتويت وغادي ناجوستيها في هاد لونفيرومون. ابخي يعني اللي غنقدر نزيد، يعني في لي طوا اللي تيكونو ديال لي بيلدينغ يكون عندنا واحد الدخان، غادي نحاولو نزيدو حتى هويا، يعني غنخدمو في الفينيكس اف دي ديال فيغاي. غادي نحاولو نزيدو دي واحد سورتو في يعني في واحد الباساج غيكون قريب من واحد الباتيمون، يكون شوية ديال الدخان باش يعطينا بلوس اون فيت. الدخان تيكون ديال ليغاسيون داكشي، باش يعطينا بلوس دو رياليزم للخدمة ديالنا. انا غادي نحبس هنايا، نحبس هاد لو روندو، وغادي نخليكم يعني في هاد لا فيديو غنحبسو هنايا، وغادي نخليو لابارتي تقريبا تكون لا ديرنيير فيديو هي اللي غادي نديرو من بعد. نخليكم ولا بروشين ان شاء الله.